لا لا، انت قاعد وانا قاعد بدور عليك في الشقه، بدور. فانت قاعد لوحدك ليه كده؟ مالك في ايه؟ لا مفيش. لا لا، وشك مش عاجبني، مالك في ايه؟ زعلان ولا ايه؟ مفيش، بس زهقان ومخنوق شوية. الاتنين مع بعض وانا معاك؟ لا ده انت اتهبلت بقى، اضحك كده ولا يا ايه يا لا، ما انا ما ينفع تزعل وانا موجوده. لا ازاي ده يبقى عيب في وشي والله. ايه مالك ولا ايه؟ طيب ايه؟ طب بص لي، طيب ايه؟ ما بتضحكش، ما تبص لي، طيب يعني ايه؟ بص، في حته قرقوشه كده في ودنك من تحت، بص مغريه مغريه، انا عايز اقصها. بص ما هو إيه؟ انت زعلان وزهقان، فعادي انا لو استغليت الموضوع ده واجي اقصها. ايه الهبل اللي انت بتعمليه ده؟ اوعى، بس هقول لك ما انتش عارف حاجه، ببوظه شكلك. اوعى اوعى، بس ادعيني، بس هقصها، مش هتحس بحاجه، مش ده انا ايدي بلسم. اوعى تعمل قطايف يعني؟ قطايف؟ هتاكل قطايف؟ اوعى بس اوعى بس اوعى، ما انتش عارف مصلحتك فين، اوعى هتفك الزعل والزهق اللي انت فيه. اوعى بس اوعى. بص، في الوقت اللي زي ده تاكل ايه؟ تاكل شوكولاته، مصدر سعاده. طب وانت بتاكليها ليه؟ مصدر سعاده. مين فينا المخنوق؟ انت المخنوق، بس انا بس مخنوقه، فانا عايز ازود هرمون السعاده عندي عشان اسعدك. انت عايز؟ لا ما كنتش هديك اصلا، خلصانه يعني، خلصانه، ما عليكش بقى. تحفه. بص هضحك، مش هسيبك الا لما تضحك، والنبي ما هسيبك لما تضحك. حبس، اديني ايدك. انت مش عارف ما بتضحكش ليه؟ ادي البيضه، وادي اللي سلقها، وادي اللي قشرها، وادي اللي اكلها. اضحك بقى يا شيخ بقى، انت جبله. اضحك بقى، ده اضحك بقى، انت ما بتضحكش ليه بقى؟ اضحك يا شيخ بقى. يوه، مفيش حاجه جايه معاك خالص، اضحك. مالك ايه اللي خانقك للدرجه؟ مخنوق ليه يعني؟ ها ما ازاي يعني انت مخنوق ليه؟ طيب افهم في ايه اللي خانقك للدرجه دي يعني؟ صدق. طيب انت ما انت حالتك فلوس اصلا، اقعد انت بتهزر. يو بقى، انا مش عارف اجي لك اي سكه، انا اجي لك شمال، اجي لك يمين، ما بتضحكش ليه؟ طيب بتضحكش ولا انا زعلانه ليه؟ انت عارف انا زعلانه ليه؟ مش انت مش هتحس بالموضوع، لان انا مصدر بهجه هنا في الشقه، فازاي انت زعلان؟ سيبته، قلت لك اقعدي جنبه وريحيه. لا ما ينفعش، انا ما ينفعش اشوفك زعلان. لا، مصدر البهجه والسعاده يعني انا كمصدر بهجه وسعاده ما بحبش اشوف حد زعلان، وبالذات لما تكون انت ماي لاف ماي هارت. مش عارف انا في ايه، مش عارف. اضحك، ايه المشكله؟ مسكتك هكسرك. اكلي ضرب الحبيب زي اكل الزبيب يا حبيبي. لا عيب والله. ايوه بقى، عايز افرفشك وابسطك واضحكك. انت في ايه بالظبط؟ مش فاهم. الم بيا، سيب شباكك ليه تقفلي بهوايا؟ انت قاعده معايا عيني ليك. عدو الفرحه، انا عايز ابسطك وعايز افرفشك.